يا هلا لا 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 لا. ترى لا لا لا. اي عادي، لا لا لا. سعيد ابن ابوي، جاك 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 جاك، وخر. اوه يا عيال. والله ما الشباب خليها. كبكب ابا يا علي. في وجهي دقت في وجهي يا علي، علي علي دق. ماشي ماشي، فين؟ ارفق ارفق. يا الربع دير بالك. دخلت دخيل سل، دخلت دخيل تعال تعال. تخيل الطاولات صدق. وجهي وجهي. تعال تعال تعال. في وجهي في وجهي يا محمد. في وجهك يا محمد. هم من جاء دخلت في وجهه. في وجهي في وجهي. تعال ايوه. من هو في وجهه؟ في وجهي انا، في وجهي. ابي وجه، ابي وجه. في وجهي انا. من هو في في وجهه؟ وجهي انا. من هو في وجهه؟ اساس البنات تمشي كم خلق الله. يا ولد اعطوني وجه يا حفظ الرجال. اخوانو. في وجه من؟ طيب في وجه من؟ وجه نواف. ها، في وجه من؟ في وجه نواف. عشان بجلس انا برتاح. في وجه نواف. نواف، إيه نواف الرجال في وجه من؟ في وجهك؟ خلاص وجه العيال. حيا والدوم يعني. حيا والله ذا الحجاج، حيا والله ذا المنايب. جاك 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 جاك. لا بنلعب بنلعب أنا وياك. والله لا لا ما تلعب معي. يلا حي الله ذا الحجاج. ترى لا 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 لا. اقعد، ما له امان، اقعد. يا اخي انا فيه اصابه، فيه اصابه، ما اقدر العب. حيا والله ذا الحجاج، حيا والله. خلاص وخر. لا معكم. نلعب يا اخوي، بناخذ راحتنا. بلعب معكم. يا اخوي تصافينا، ما بعد ازعل الا صفا. روح وراك. حيا والله. ترى بيغادر فيه. حيا والله ذا. يا ابو مره. خلاص انت في وجه من؟ انت في وجه من؟ قايل لك لا تجي، قايل لك لا تجي. خلاص خلاص. يا الخيسيس. قايل لك لا تجي. خلاص خلاص. قايل لك لا تجي. خلاص انت في وجه من يا محمد؟ مالك لزوم. سعيد في وجه في من؟ السلال اللي يسلك. خلاص اجلس اجلس. حيا والله ذا البنات. لا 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 نروح نلعب خلاص. انت خلاص اجلس اجلس. اقعد. سعيد اقعد، الله يشتت شمك. لا لا يشتت لا شمك. حيا والله. خلاص ترى تراضينا. ترى تراضينا يا ولد. خلاص احنا الحين تصالحنا. خلاص صالح. خلاص خلاص خلوه خلوه. خلاص خلاص والله انت توكل والله. والله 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 هذا اصلا من الذل طاح. خله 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 خله. سعيد تعال. سعيد تكفى سعيد. في مصارعات اليوم. اوه يا سعيد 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 تعال. أوه، تكفى يا ابن عياش. ركبتي. ركبتك كان شو دكتور انا. يو. يا اخي رجال يروح لهاله. احنا نيم تملك حرية هنا؟ لا. ما تملك. الرجال يروح للحرية. حلو. انت تفرح له. عقبال حريتك ان شاء الله. وحريتك ان شاء الله. ان شاء الله حريتي بعدها سفره يا رجال. مو طيبة. رحمك الله. سباعه سباعه. اما اليوم يوم دخلت الفواكه جايبها ابو غنى الله يجزاه الخير. عيب عليك يا نادر. الصباح. عيب. يا اخي احمد الله على العافية يا حي. وأقول ما رقدت للظهر والله لحقني جوع يا عيال. اسوي اندومي ماني نفس. ودي اسوي مضغوط بس ايه ودي اسوي مضغوط بس ماني بعرف المضغوط زين. والله اني بغيت اسوي الظهر مضغوط بس يا ولد قلت اخاف اني اخربه ولا في تدري ضغط انا الا الكبير ولا اعرف له. المهم وادخل وعلى العنب والموز والبرتقال. عز الله يكثر خير. اي والله يستاهل. والله ما قصر. يا ولد يوم اني سدحت لاحمد حنيف داخل. إيه. وانا جيت طال عمرك.